السلام عليكم. كيف دايرين؟ على خير في امان الله. كي درتو مع الحجر الصحي كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اذا اليوم جيت لكم بواحد شكيل عاوتاني ديال لا ديكوراسيون، شكيل عاود جديد اللي باش تلهيو يديكم وباش ديكوريو المسائل اللي عندكم في الدار، وبالاخص في هذا الحجر الصحي خصنا شي حويجه نتلهاو فيها من غير لا كويزين. الوغ كيف كتعرفوا ان القناه ديالي انا دايره فيها كل شيء، فيها لا ديكوراسيون، فيها الطبخ، فيها واحد الاشياء متعدده. كل مره كنعطي حويجه جديده. دونك اليوم غادي نديرو لا ديكوراسيون ديال هاد جوج الكويسات كيف كتشوفوا هما هادو. غنديكوريو هذا وغنديكوريو هذا، واحد غنديروه بالعقيق وواحد غنديروه بلي باييت. الوغ غادي نحتاجو لهاد الكويسات بجوج باش نصوبوهم. غنحتاجو دي ستراس. الا ممكن، ماشي انا هادشي اللي كنقول لكم، يمكن لكم تعوضوهم باشياء اخرى اللي عندكم في الدار. انا كنخدم بالمسائل اللي عندي. غنحتاج العقيق، ها هو كيف كتشوفوه. انا دايره في لارجونتي، بما انني غادي نخدم بلا ستراس في لارجونتي دونك غادي نخدم بالعقيق ارجونتي. غادي نحتاج لي باييت بالنسبه لهذا الكاس هذا. غنحتاج السكوتش، غنحتاج عقيقات الا بغيت نديكوري بهم، غنحتاجو لاكول، وغنحتاجو سوينتا وريضات او شي حويجه اللي عندنا في الدار كنستعملوها. هادو كلهم اشياء انا عندي مستعملين. غادي عاوتاني ندير فيهم ان غوسيكلاج باش ما نضيعوهمش. دونك على بركه الله غادي نبداو بسم الله. غادي نبداو بهذا هو الاول. هذا غادي ناخذوا السكوتش ديالنا وغادي ندوروه كيف كتشوفوا. غنبداو من الراس الفوقاني دونك حيت ما بغيناش نعمروه كله، غنرشموه من حداش غادي نبداو. اذا كنديروا جوج ديال الدارات ديال السكوتش على حسب القياس اللي غادي نخليو، اللي غادي نديروا له لا ديكوراسيون. نحاولوا يكون عندنا قد باش ما يجيناش عوج. دونك ها حنا دورنا له سكوتش على هاد لابارتي هادي كيف كتشوفوا. الان غادي ناخذوا لاكول وغادي ندهنوها لهاد لي بارتي هادو اللي خليناهم خاويين. اي نوع د لاكول عندكم، ماشي ضروري هادي، اما ديال بيستولي ولا لاكول اللي عندكم واجده. سمحوا لي انا غادي نغير هاد لاكول لان شي مشكل واقع فيها ما بغاتش تهبط، غادي نبدلها. دونك انا غيرت لاكول، غناخذ لاكول بلونش كتجيني سهله الخدمه. كما كتشوفوا غادي ندوروا الكاس كامل بلاكول، غادي ندهنها مزيان. مخصنيش نخليها كثيره بزاف باش تيبس لي دغيا. دونك حنا دهنا الكاس ديالنا كامل، غندهنو هاد لابارتي التحتانيه حتى هي غادي نزوقوها بلي بايط ديالنا. كيف كتشوفوا حنا دهنا لاكول على حساب الكاس ديالنا كامل اللي غادي ندوروه بلي بايط. دونك لو طون باش تيبس شويش هاد لاكول، ما نخليوهاش تيبس بزاف، غير شويه، وغادي نكملوا الخدمه ديالنا. دونك دابا غادي ناخذ لي بايط ديالنا. انا بغيت نلونو بلو فيغ وانتم عندكم الاختيار، لونو باي لون بغيتيوه.
غنخويو هاد لي بايات ديالنا هنا باش غادي نخدمو في خاطرنا، باش اللي غادي يطيح كله غادي يرجع عاوتاني نستعملوه. فوالا نتوما كتشوفوا مسألة سهلة، ما كتطلب لا تعب ولا مجهود ولا حتى شي حاجه. هاد لي باييت اون برينسيپ انا واخداهم من عند مارين الخيط، عند اللي كيبيعوا العقيق ويبيعوا الخيط، راهم رخاص ما غاديينش كيف قلت لكم في الحلقه اللي فاتت. نحاولوا نعمروا الكاس كله باش ما يجيناش جهه عامره وجهه لا. ابروبو هاد لي بايط راه ملي كيلصقوا على لاكول راه ما تيعاودوش يزولوا. بطبيعه الحال هادو كويسات ما كنغسلوهمش بزاف، ما كنخدموهمش الماء بزاف، يمكننا نشلوهم غير من على برا من الداخل بلوتو وصافي. والاغلبيه كنديروهم ديكوراسيون صافي في دارنا. دونك دابا غنصوب هاد لابارتي التحتانيه، غنديرش كلشي، غنخلي داك البلاصه ديال القبطه ديال منين تنقبطوا الكاس ما غاديش نديرو فيها حتى شي حاجه. هذيك دابا بعد غنديروا لها وريضه والسلام بلا دونتيل. الوغ الكاس ديالنا كيف كتشوفوه هو هذا، حنا سالينا له لي باييت، غنخليوه ينشف شويه باش نكملوا لا ديكوراسيون ديالنا وغادي نرجعوا لكم. دونك غادي نصوبوا الكاس الثاني اون اتوندون يبس لنا هذا شويش، لان هذا مع لاكول خصو شويه الوقت يبس، عاد نكملوا له لا ديكوراسيون ديالو. دابا غادي نصوبوا الكاس الثاني. الوغ الكاس الثاني غنحتاجوا بيان سور سكوتش حتى هو، غنحتاجوا لي ستراس، وغنحتاجوا هذا العقيق هذا ولاكول. بطبيعه الحال انا لاكول دايرها في هذه القرعه باش مسهله لي الماموريه، راه ماشي القرعه ديالها هي كتباع في السطيل، السطيل ديالها راه ما غاديش كيدير شي 15 ولا 15 درهم، كتخدم به بليزيور فوا. دونك هنا غادي ناخذوا هاد السكوتش وغنحاولوا نديروا اون بوند باش البلاصه اللي ما غاديش نديروا لها العقيق غادي نحاولوا نديروا لها. انا غنديرها على 3 ديال او 4، 3 ولا 4، نشوفوا على حسب شحال غادي ياخذ. دونك ها حنا درنا جوج مقابلين وغادي نعاود نديروا جوج مقابلين. كنحاولوا ما امكن ناخذوا البلايص مقادين باش يجيناش الزواقه عوجه. الوغ ملي كنكونوا كنديروا هذا السكوتش راه كنديروه مايل. اي كاس عندكم هكذا في هاد لا فورم طويل يمكن لكم تخدموه، ماشي ضروري يكونوا بحال هادو، كاينين دي كوب هما هكذا في دي ستيل مختلفين. فوالا دونك حنا دورناه 4 ديال، درتو 4 ديال الدورات باش هاد البلايص اللي خاويين هما اللي غادي ندهنوهم بلاكول وغنديروا لهم العقيق. الوغ كيف كتشوفوا حنا غنبداوهم مباشره.
واحد لو رول ديال هاد لو سكوتش باش ما كيخليناش نديباسيو البلاصه اللي باغيين نخرجوا على الاطار اللي باغيين نديرو، اللي باغيين نعمروه بالعقيق. يمكن لكم ديروا العقيق، ديروا لي بايات حتى بحال كيف درت في الكاس الاخر، اي حاجه ديكوريو بها. كتبقى مساله اذواق واختراعات. كيف قلت لكم في السميه اللي دايره في لو كونت ديالي هي نات كرياسيون، دونك تنديروا دي كرياسيون، كنخترعوا اللي يمكننا نخترعوه نخدموا عقلنا شويه والسلام. انا هادشي حتى انا ما تعلمته حتى في بلاصه، سون دي شوز كو جو في، دي كرياسيون اللي كنديرهم من راسي. انا عزيز عليا تو سكي مانويل، الاشياء اللي كيمكننا نصوبوها بيدينا كلها عزيزه عليا. الوغ ها نتوما كتشوفوا انا دورت لاكول على البلايص كلهم، ودابا غادي نبدا ندير العقيق. الوغ غادي ناخذ هذا العقيق هذا اللي قلت لكم في الاول، وديما كنفرش كاغيط باش اللي غادي يطيح كنعاوتاني نهزو نستعملو. غنخلوه هنا حنا كاع ça va être plus facile. نحاولوا نقادو بيدينا البلايص اللي خاويين نعاود نزيدو فيهم العقيق باش يجينا بحال معمرين، باش ملي غنحيدو هاد السكوتش اللي درنا في الجنيبات غادي يجينا كلشي بحال. كنحاولوا نقادو بيان سور الجنيبات اللي زايد كنزولوه، وكنخليو البلايص اللي بغيناهم يعمروا كنخليوهم، وإلا شفنا ان شي بلاصه ناقصه كنزيدوها بطبيعه الحال. دونك حنا قاديناهم كاملين دابا، وغادي ندوزو للدوزيام ايتاب ديال لا ديكوراسيون ديال هاد الكاس. بيد ما غادي يلصق شويه عاد غنزولو له السكوتش اللي في الجناب. اذا غنحيدو هادشي هذا اللي سالينا منه، نجمعوه. سمحوا لي جي في ان بو ديال لو ديزوردر، ولكن سي با غراف، ضروري من هادشي يوقع. دونك انا غنزول هادو ساليت منه نردو لبلاصتو باش ما يضيعش، وغادي نكمل الخدمه ديالي. الوغ دابا غادي ناخدو لي ستراس. هاد لي ستراس غادي ناخدوهم غنكملو بهم لا بارتي التحتانيه ديال لا ديكوراسيون. هاد لا بارتي هادي غادي نحاول نخدم هاد لاكول هادي عاود. هاد لاكول بلونش مزيانه، انما كتقبض شويه د الوقت باش كتيبس. هانتوما كتشوفوا كيفاش كندوز على هاد لا بارتي اللي غندير لها لي ستراس كلها.
غادي نفيكسيو هذا هنا وغنبقاو ندورو لي ستراس ديالنا وحنا كنهبطو. بطبيعه الحال راهم تيجيو من بعد تيجيو مقادين، حيت كنحاولوا ما امكن اننا نقادوهم بيدينا ملي كنكونوا كندوروهم. في نفس الوقت كنزير الكاس. هانتو انا كندورو دابا ملي قبضت البلاصه فاين انا بديت ندور الحجر. فوالا غنمشي هكذا بهاد لي ستراس وفي نفس الوقت كنبرك عليهم وتنقادهم باش يجيوني مزيانين. دونك صافي غنوقف حد القبضه د اليد كيف كتشوفوا. غنقطع دابا منين بديت، غنحاول باش نمشي من البلاصه اللي بديت منها نقطع منها. فوالا دونك دابا غنحيدو هذا. هنا ها هو كيف تيجي غزال. شحال من ضر فيه بلاتي نكمل الكاس كله وغادي تشوفوا على من ضر غادي يجي. الو غادي ناخذ سوينته. انا عندي سوينته هي دي موجده ناضيه. غادي ندير لاكول ديالي وغادي نلصق السينته باش نديكوري. يعني انا نورمالمون حتى كنخدم حاجه بحاجه، مي باش نصوروا دابا بطبيعه الحال خصنا نديرو لي زيتاب كاملين. اذا حنا درنا هادي، غادي ندير شويه لاكول وغادي ندير لها واحد الحجيره. ناخذ عقيقه وغنزلها هنا. دونك الكاس ديالنا غادي يجي في هذا المنظر بلاتي غادي نساليه. انا غادي نحيد هذا الكاريط على ما بشويه وغنوري لكم لو ريزولتا فينال ديالو. اذا كيف كتشوفوا احباتي ها حنا سالينا لا ديكوراسيون ديالنا، راه حيت مازالين شويه ما يابسينش كومبليتوم بها، ما بغيتش نقطعو. الوغ هنا زدنا هاد الوريضه لهاد الكويس باش درنا له لا ديكوراسيون. هذا زدنا له هاد السوينته كيف كتشوفوا، وهذه المرايه ديال البارح اللي صوبنا، بلاطو ديال البارح اللي صوبنا ديكوراسيون ديال الحصه السابقه البارح. اذا احباتي الى عجبتكم لا فيديو بطبيعه الحال غادي ديروا لنا لايك، وما تنساوش بالنسبه اللي غادي يشوف لا فيديو اول مره يبرك على زر الجرس ويتابونا معنا باش يبقى يوصلوا الجديد. وشكرا لكم ونهاركم بارك مسعود.